راح نهضر على هذا ال sujet خطره ونقصوه. ما راني مع حتى بنادم، ni طفله ni طفل، راني مع الصحيح. البنات لما يقولوا لك ندير ماكياج لروحي، تسمعني مليح. طفله دير maquillage pour deux raisons: يا ما عندهاش ثقة في روحها كيفاش راهي تبان، يا باش تبان شابه في عينين الناس. la majorité تاع النساء يديروا الماكياج كي يجوا خارجين لل public، soit برا، soit événement، soit يتلاقاو بعباد في ال social media، هنا في انستا. بدا ما تضرب بال talon في الدار، بصح برا تتعذب به باش تاتيري. بنات تاع دوكا ما بالهمش واش راهم يديروا، راهم يتبعوا برك. rouge à lèvres، الاخت الكريمه، علاش داروا احمر؟ parce que المراة يولي فمها احمر كي تزيد الشهوة تاعها. بكري كانوا يديروه البنات تاع الدعاره باش الرجال يعرفوا بلي هذوك البنات راهم يحوسوا على الحرام برا. الحموريه هذيك في الحناك علاش يديروها؟ parce que الطفلة كي تكون حمراء naturel معناتها راهي صغيره، نسبه الخصوبة تاعها عالية. انا ماذا بيا الماكياج البنات اللي راهم طايحين شابين يزيدوا ياكلوها باش يولوا تانيك شابين من داخل. تقول لي ليش اناقة وكذا؟ اناقة المراة جاية في النظافة وفي عدم لفت النظر، جاية ni في الماكياج ni في شوفوني ni كذا. دوكا البنات n'importe quelle حاجة يديروها في المظهر تاعهم باش يشوفوا شحال هما جذابين، وما تقدرش تعرف شحال هي جذابة غير بالرجال، وهذه هي اللي تقدر تخليها تقول انايا مازالني نصلح وانايا هاربه وقيمتي عالية. les j'aime، les messages. علاش يديروا عملية تجميل؟ ينفخوا بلايص غير اللي الرجال يحوسوا عليها، اي تشوه في الخلق تاعها باش تعطيه، باش تبان جذابة. كاين بنات عذرات عفيفات شمعه، وقفي قدامها تباني فالصو. تي باينة خدمة تاع يد، هي خدمة تاع ربي سبحانه. الحاجة اللي طلعوا بها هاد البنات اللي راهم طايحين هاربين في les réseaux، هو انت اللي طلعتهم. les réseaux يولدوا النرجسية بلا قدوره، كاع طايحين هاربين، واحد ما يصلح. حتى لو كانت désabonner وجبد روحك، هاد الظواهر كاع حيروح. انستغرام ولا carte d'identité برا. كي نقول لك carte d'identité مانيش نتمسخر، يدخلوا به الحوانت. l'algorithme تاع انستا ماش راح يجازيك كي دير حاجة تفيد، راح يجازيك كي تعرى ولا كي تشطح، فاهم؟ تيك توك وكذا، هادو هما الاولويات الجدد. حاجة المضمونه ل n'importe quelle طفله تعرات وتبرجت ودارت هادو كاع، ما جابت اهتمام تاع حتى واحد، راح تقلق وتحس روحها راح قيمتها وتحس روحها ضعيفة. على بها تصيب من داك بزاف نساء متبرجات يكرهوا بعضها، parce que دير في بالك بلي الطفلة اللي عندها بزاف اهتمام من عند الرجال مكروهة من عند النساء. دير في بالك بلي الاهتمام تاعك هو اللي خلى الخرطي هذا كاع يزيد، والقيمة تاع هادوك كاع يديك طايحة par rapport للمراة التقليدية تاع الصح، المراة الجزائرية ما يمثلوهاش، parce que هادوك ساهلين، الناس كاع شافتهم. القيمة تاع الحاجة تزيد كي تزيد الصعوبة تاعها. البنات اللي راهم يتعلموا منهم، واش راكي تعلمي يرحم بابا؟ كي تعلمي باش تكوني واجدة للزواج؟ déjà هما ماشي واجدين للزواج وكاع واجدين للطلاق. قدروش يعيشوا بلا الاهتمام تاعك، ياكلوا منه يتغداو منه. قد ما زاد الاهتمام تاعك قد ما زادت القيمة تاعها. هاد المراة جميع راجل يلتها بروحه، يحبس ما يديرش les j'aime لهذوك البنات، ما يحوسش عليهم، راح يتقلقوا يدبرسوا، capable يسوبريميو les comptes، même البرا ويولوا يعرفوا واش يلبسوا. دير قيمة لروحك واعرف لمن تمد الاهتمام تاعك. دول الناس اللي ترجع لك الاهتمام هذاك، ماشي الناس اللي تطلع به. انت message ما تريبونديلكش عليه، لازم كي تشد التليفون وتبدا تهبط وتبدا تابوني، انت اللي تستفيد ماشي يستفادوا منك. خلي القيمة تاعك عالية، راك راجل تحبلوا لي ياتيريك. تصيب بنات يعلموا في بنات طالعين كيفاش ياتيريو رجال، كيفاش ينحوا خمار، كيفاش يديروا بيبي، ما باليش انا. هذه مؤثرة، هذه معريه، هذه يتعلم فيك كيفاه ما توليش ناجحة. مانيش نقول لك هكا باش نطيح بهم، على بالي بحتى واحد، راني نقول لك هكا ليك انت باش تحل عينيك في هذا الزمان. ما تبقاش عايش في الخيال، concours، تليفون، كرام شابه، دخل دراهم بيك باش تروح تشري حاجة marque انت كاع ماكش راح تسمع بها. طبع لك في حاجة بعتوها لها البارح وهي تقول لك سيتها عندي 6 شهور، وتبقى لي ماشي معرضه للجميع، قيمتها كبيرة عليك، هي بنت السلطان. ماشي parce que ما عندها حتى واحد في حياتها، parce que حافظت على روحها في هذا الزمان وواحد ما قدر يلحق لها. دي خيرتي الدنيا غراتك، نحيتي الخمار. عيب تشوف قوريه poupée شمعة 22 سنة تدخل في الاسلام ودير الخمار وتبكي، تتباني خوها. ما غرتهاش الدنيا هذيك، عصيتي يا ربي على جال حوايج، على جال عباد اللي هو لحقهم لك وهو اللي خلقهم لك. يا النار عندك ما تحرقي نساء.